صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات والثبات وتحقيق الإيمان، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات والثبات وتحقيق الإيمان، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات والثبات وتحقيق الإيمان، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات والثبات وتحقيق الإيمان، إنك على كل شيء